يا صباح الفل. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. صباحكم فل وياسمين ورضا من رب العالمين. هو انتي لسه بتخلصي الانبوبة عليها بعد الانبوبة ما بقت ب100 جنيه؟ برضه هنولع الفرن ونرمي البطاطا فيه ونسيبها بالساعة وبالساعتين؟ لا، تعالي نسمي بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على رسولنا الكريم ونشوف احنا عملناها ازاي في اقل وقت ومن غير فرن كمان. من غير فرن كمان، ايوه من غير فرن كمان. احنا يا ستي جبنا الصينيه وجبت كام ورقه من ورق الكراريس اللي انا مش عايزاهم وحطيتهم في ارضيه الصينيه عشان يتقلوها ما يخلوش البطاطا تتلسع معانا. وجبت ورقه خبز كبيره او ورقه زبده او ورقتين من ورق كراريس الرسم الكبيره، ونحط البطاطا فيهم ونرصها جنب بعضيها. وبعد كده نكمرهم كمره كويسه بالورق، هنغطيها بورق الكراريس. ولو عندك ورق خبز ماشي تمام مفيش مشكله، لفيها بورق الخبز فوق وتحت. المهم تكمريها كمرة كويسة بالورق عشان البخار ما يخرجش منها ويسويها. بعد كده بجيب معلقتين مية بالظبط، معلقتين مية ما تزوديش عن كده، لحد بس البطاطا ما تنزل ميتها وتدينا البخار اللي هيسوي لنا البطاطا. ومعلقتين سكر كده لو البطاطا ما كانتش مسكرة قوي، لان معظم البطاطا ما بتبقاش معسلة. بعد كده بقى هنجيب كام ورقة كمان ونروح مغطيين بيهم البطاطا. اي ورق عندك بقى، انا حاطه الورق ده لانه زياده عندي، ورق بقى الخبز، ورق الزبده، اي ورق موجود عندك اشتغلي بيه عادي مفيش مشكله. انا بس عشان كان عندي ورق الكراريس دون فاضي او ابيض مش مكتوب فيه فقلت احطه في الصينيه. والله كانوا اهالينا زمان كانوا بيعملوها بورق الجرايد بس ما كانوش يعرفوا ان هو خطر وان المواد اللي فيه مواد سامه. كانوا بيلفوا في ورق الجرايد ويحطوها في الحله كده عادي. المهم احنا بقى ربنا كرمنا وعندنا ورق زبدة وورق خبز وعندنا ورق كمان كشاكيل فاضية والحمد لله. كشاكيل فلة ما شاء الله، فلة فلة. قليل قوي لما الاقي صفحتين ثلاثة في كل كشكول، فبتبقى الكشاكيل عندي كتيرة جدا. المهم احنا خدنا بقى البطاطا بتاعتنا وغطيناها وحطيتها على البوتاجاز. حطيتها على البوتاجاز على النار العالية لمدة دقيقة واحدة، دقيقة واحدة بس. وبعد كده هديت عليها النار شمعة، أقل من الشمعة كمان، أقل درجة حرارة في النار عندك، زي ما بتدمسي الفول المدمس بالظبط عليها. وسبتها تقريبا نص ساعة على النار الهادية خالص كده لحد ما استوت معايا وبقت زي ما انت شايفاها كده. خرجتها عشان اديها الوش ده بقى، دخلتها 3 دقايق بالظبط تحت الشواية. 3 دقايق بالظبط مفيش اكتر من كده. هتديكي الوش المشوي الجميل ده تحفة، ريحتها تحفة وطعمها خطير وشكلها زي ما انت شايفة كده كأنك جايباها من الفرن اللي بيبقى على العربية، اللي ريحتها بتبقى مفحفحة وبتخلينا كلنا نجري عليها وبنشتريها. طعمها وريحتها خطير. ودي اتشوت بمعلقتين ميه بس، يعني ما سلقناهاش وضاعت الفايده بتاعتها كلها في السليق، ولا حطيناها في الفرن ساعتين وخلصنا عليها الانبوبه. دي مشويه زي ما انت شايفه كده، ما خدتش وقت في الفرن غير 3 دقايق بس تحت الشوايه. يلا بقى، لو ولادك زي ولادي كده ما بيحبوش يكتبوا وتعبوا ايديهم في الكتابه وبيسيبوا الكشاكيل زي الفل كده زي ولادي، هاتي الكشاكيل ولفي في البطاطا وشويها. ولو ولادك بقى بيكتبوا في الكشاكيل وما بيسيبوهاش فاضيه، يبقى هاتي ورق خبز ب10 جنيه، ورق خبز وارميه عندك في المطبخ، هتعملي بيه كل حاجه. بصراحه جميل جدا وينفعك في كل حاجه ان شاء الله في المطبخ. ب10 جنيه واركنيه. المهم شوينا البطاطا من غير ميه، هما معلقتين ميه بس اللي شويناها بيهم، ما خليناهاش تتسلق في الميه وتشرب ميه لما تقول يا بس وتضيع فايدتها كلها في الميه. وما خليناهاش في الفرن ساعتين وخلصنا الانبوبه عليها. يلا بقى هاتي بطاطا واعمليها. ولو عجبك الفيديو وعجبتك الوصفة ان شاء الله، ما تنسيش تدخلي قناتي، تعملي لنا لايك وتعملي لنا اشتراك. سمسمة وبندق في المطبخ، اكلات اقتصادية حلوة حاجة على قد الايد. بالهنا والشفا، صباحكم فل.